الباب، لا على الباب. خلص خلص خلص. لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف لا تخاف. خذ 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 جاي. هذا والله نحن اسرى. الله يحيي الجيش، احنا اسرى مخطوفين من الله. خلاص خلاص مع الجيش السوري. قد ايه انتم مخطوفين؟ صرنا شهر عالضبط مخطوفين. انا صار لي شهر، انا بالحرس الجمهوري صار لي شهر محبوط، عم بيعذبونا ويقتلونا. فضل ربي علينا فضل الجيش، الله كتب لنا عمر جديد اليوم. قبل ساعة من جاية الجيش كانوا بدهم يعدمونا، اجوا على الباب خلعوه، حاولوا يخلعوه كثير ما قدروا، خلعوا الباب. ما في ربع ساعة نص ساعة بجاية الجيش. الله الحمد لله رب العالمين نفذنا، والجيش الله يحمي الجيش. ام غفار مرحبا، كيفك؟ وينو علاء؟ أنا العميد عصام. علاء بالحفظ والصون، خلاص سلمي عليه. speaker speaker. الو، ايه زبارة ايه؟ يلا الحمد لله الحمد لله تحررنا، حررنا بفضل الله والجيش. ايه الحمد لله الحمد لله تحررنا، مش ايه الحمد لله، ايه حررونا اليوم. ايه في معك. الو الو يا ايه الحمد لله تحررنا يا سمارة. ايه الحمد لله عايش، ايه الحمد لله. ليه؟ دق دق دقي دقي لاهلي، دقي لاهلي وطمنيهم. يلا خلاص الحمد لله الحمد لله، يلا بحكي، يلا الحمد لله يلا. يا سمارة. طيب بس دق لاهلي وطمنيهم. الو الو الو، يعطي اخوه اخوه. ليكي ليكي، هو ورفقاته تحرروا بخير وسلامة، يلا راح نوصلهم لقيادة الشرطة هلا. حمدا لله على سلامتهم.